شحادة، وقف بأرضك. خير خير يا خانم خير. شو ما عرفتني؟ لا ما عرفتك. أنا مرته لعمران. ايه على راسي، مستعجل. خليك هون، نسيان انك ملاحة ولا بصوت واحد بلم عليك العالم وخليهم يمسكوك للمخفر. ما حدا بيسترجي يعمل معي هيك لانه عمر. عمر مانو ابني لحتى تهددني فيه، ووقت الجد علي وعلى اعدائي. شو؟ قد حالك وقوية والله يا بنت عزو. ايه معلوم. قلي لشوف شو بدك من عمران وليش خاطف له اولاده؟ على علمي مشكلتك مع عبد الله. انا ما بدي منه، هو اللي بده مني. ايوه وشو بده بقى؟ اي ما فيني اقول لك اياها، بدها راس ثقيل. ما في شيء كبير علي، واذا بدك هلا بصرخ باعلى صوتي وبلم عليك العالم وبخلي الشرطة تيجي تاخذك من هون. شو رايك؟ اسمعيني يا خانم، انا مقايس على روحي ومو فارقه معي، بدك نحكي ونتفاهم ونتبازر على عيني وراسي، اما هذا عين نسوان وتصريخ ما بيجيب نتيجة. ايه نتبازر. شو بدك؟ الطوق الحلو اللي لابستيه منيحة.